البنات، واش راكم؟ جيسبر راكم كاع لاباس. نتمنى تكونوا جوزتوا العيد لاباس، بلي دخلتوا لي زونفون ليكول تانيك مليح. نتمنى لهم يعني بدايه سنه موفقه وسنه موفقه ان شاء الله تعود مليانه بالنجاح. فوالا جيتكم اليوم موضوع ما يخصني العيد ني السنه الدراسيه جديده. جيتكم بموضوع اليوم يخص المراه، يخص اوسي البنات الصغار ومن الدراري، يعني راح يعود موضوع شامل وعام على لانفيكسيون اورينير، وماشي غير لانفيكسيون اورينير، اون فيت كاع الالتهابات اللي تخص المنطقه الحساسه. رايح نعطيكم يعني نصائح وبعض الادويه الطبيعيه اي توصا. دركا تبعوني وتشوفوا شحين نتناولوا في هذا الموضوع. دونك في موضوع تاع اليوم رايحين نهضروا على لانفيكسيون. نقول لكم شنو هي لانفيكسيون اورينير. رايحين نهضروا على لي سيمبتوم اللي هما الاعراض باش تعرفوا وقتها حكمتكم اون انفيكسيون اورينير، وراح نحكي لكم على طرق العلاج الطبيعيه وبعض الادويه اللي جربتهم. في العاميه تاعنا واش نقولوا اشاك فوا كو تعود واحد عنده حريق في البول، عنده حكه، عنده حمى، فوالا هاد الاعراض هذونا احمرار، المهم في المنطقه الحساسه. دونك حنايا يعني بالعاميه تاعنا كامل هادو كامل نقولوا عليهم بلي راهي سي اون انفيكسيون اورينير، سوف كو ماهيش طول طون اون انفيكسيون اورينير. درك نعطي لكم لي تيب تاعها اللي نعرفهم انا. دونك لانفيكسيون اورينير انا نشوف فيهم كاين زوج انواع. كاين لانفيكسيون اورينير اللي نعرفوها التهابات المسالك البوليه، وكاين لي ميكوز. واش الفرق بيناتهم؟ الالتهابات تاع المسالك البوليه جينيرالمون هي بكتيريا دي بكتيري مثل اشيريشيا كولي، ولي ميكوز في هذه الحاله هذه سي دي شامبينيون اللي هما فطريات مثل لي كانديدا البيكون اللي سموها لك. وراح يكون اختلاف حسب النوع تاع يعني الحاجه اللي راكم انفيكتي بها في العلاج. لا كانت من بكتيري على بالكم بلي البكتيريا العلاج تاعها هما لي زانتيبيوتيك، و الفطريات هي كريمات والا دي زوفول مضاده للفطريات. ودركا رايحين نهضروا على الاعراض لي سيمبتوم. دونك نبداو بلي سيمبتوم تاع لا ميكوز. لي سيمبتوم تاعها هما السيمبتوم الكبير هو الحكه، وكي تحكوا تحسوا روحكم شويه ريحتوا في هذيك الدقيقه، بصح حاشاكم كي تروحوا تبولوا ولا ميم يعني بالماء تحسوا واحد الحريق شديد، سي كوم اون كوبور شغل مجروحين برقه ولا بموس ولا هكا. وشني تانيك سيمبتوم تاعها الاخر هي واحد لي سيكريسيون شغل واحد المواد بيضاء هكا، نقدر نقول حتى كيما حاشاكم كيما الفراس هكا بيض. دونك هذوكا سي لي كانديدا البيكون هما اللي يخلوا هذيك يعني الافرازات هذوكا. ودركا نجوزو الاعراض تاع الانفيكسيون اورينير اللي هي اعراض تاع التهاب المسالك البوليه. اول الاعراض هي الرغبه في الذهاب للتواليت بزاف، ادير كو تعودوا شغل دائما مغصوبين بريسي باش تروحوا للتواليت، ومرات يصراو حتى دي فيت. والمشكل انه ميم كي تروحوا للتواليت تحسوا بلي ما كملتوش، بلي مازال كاينه حاجه. ثاني الاعراض هي الرائحه الكريهه في الملابس الداخليه، فوالا. وثالث الاعراض وهي الاخطر هي الحمى. لازم تعرفوا باللي لانفيكسيون اورينير كاين انفيكسيون اورينير انفيريور وكاين لانفيكسيون اورينير سوبيريور. وشنو هي لانفيكسيون اورينير انفيريور؟ هي الالتهاب تاع المسالك البوليه السفليه، وفيها لي سيمبتوم الاول والثاني اللي هضرت لكم عليه، بصح جامي فيها الحمى. لا جات الحمى معناها كاينه اون انفيكسيون اورينير سوبيريور. واش معناها لانفيكسيون اورينير سوبيريور؟ معناها هذيك البكتيريا هذيك راهي طلعت في المسالك البوليه وطلعت الفوق، طلعت في لافيسي ولا ربما حتى اللوكله. وفي هذه الحاله لازم تروحوا تشوفوا الطبيب بسرعه للعلاج، والا الحاله تولي بلو غراف وتخلي اثار على الجسم.
الحين نبداو بالحلول الطبيعيه. كما راكم تشوفوا حاطه انايا هنايا غير مواد طبيعيه، حاطه الخزامه، حاطه لا لافوندا. الخزامه هي لا لافوندا، درك نوريها لكم. حاطه دو بيكربونات، حاطه القارص، الثوم. وهذا سي با دو سيروم، هذه جوست اون بوتاي تاع السيروم تتباع ب5000. انا دائما نشريها باش نحط فيها الزيت، نغسلها نفرغها نغسلها وننشفها وندير فيها زيت سونغو شغل زيت دو تورنوسول. فوالا دونك نبداو بالحل الطبيعي الاول. اول حاجه راح نهضر لكم على الاطفال الصغار، كو سوسوا الدراري ولا بنات. دونك ماشي لانفيكسيون اورينير، الطياب هذاك تاع لي فيس، ليريتاسيون اللي يعود فيها احمرار هكذايا تاع حاشاكم المنطقه الحساسه ولي فيس. دونك لي زونفون انايا ولاتي قولوا ربيتهم بهذا الشيء هذا، سيتادير كو كيعودوا يديروا لي كوش، كل ما نبدل لهم لا كوش ندير لهم الزيت، كي نمسح لهم خلاص نقيهم وكلش نشف لهم ندير لهم الزيت ومن بعد ندير لهم لا كوش. ومن بعد كي كبروا نحيت لهم لاكوش. دونك وليت ندير لهم كي نشوف احمرار ولا نشوفهم يحكوا ولا ندير لهم الزيت جوست قدام لا يرقدوا مع ان سليب اللي يعود كشغل ماشي كشغل دائما لو ميم اللي باش ما يوسخوا لكمش كامل لي سوفيتمون تاعها. فوالا لا شفتوا بلي الاحمرار هذاك ما راحش، صافي دير كو ماشي اون ايريتاسيون، باسكو هذه الزيت هذايا زيت لويل دو تورنوسول شغل حاجه ماجيك كيعود الاحمرار ايريتاسيون. لكن شفتوا بلي لونفون تاعكم ما راحلوش هذاك الاحمرار وبدا يمشيلو، عندكم لو بيكربونات كيفاه ديروا؟ تحكموا اون باسينه تعمروها بالماء دافي، يعني تعمروها للنص ومن بعد ديروا فيها اون كويير كبيره ولا دو كويير على حسب الكبر تاع لا باسين تاعكم تاع بيكربونات، وحطوا البيبي تاعكم الداخل ولا بنتكم ولا بوندون واحد قولوا 10 دقائق هكاك. ومن بعد كي تخرجوه من تما شلولو ونشفوه بيان، يا لو كان تنشفوا شويه بسيشوار دافي برك. ومن بعدك خلاص سي بون. هاد العمليه هذه باش دير لو بيكربونات يقتل الفطريات، باسكو جينيرالمون لي زونفون يحكموهم دي ميكوز يسموهم. كيما فهمتكم لي ميكوز هما فطريات اللي يعني يزيغيت الجلد تاعنا. فوالا لا ديباسيت لهم ليريتاسيون هذه 4 ايام 5 غير ردوهم للطبيب، باسكو جينيرالمون لازم دواء تاع الطبيب باش ما تمشيلوش. فوالا دونك دركا اون باس لي زادولت، النساء الكبار. دونك ماشي كبار جو دير نساء كو سوا مزوجين ولا لا. دونك راح نعطيكم حل رهيب للانفيكسيون ونفس الوقت اسمها لا ميكوز. وشني هو هذا الحل هو القارص والثوم. كيفاه ديروا؟ دونك تحكموا عصاره تحكموا نص حبه تاع قارص تعصروها وتزيدوا عليها الماء، ومن بعدك تحكموا حبه برك تاع ثوم هكا سنه تاع ثوم تقطعوها فوق اون كويير. دونك قلت لكم تقطعوها فوق اون كويير كيما هكا، تقطعوها صغير جدا يعني قد ما تقدروا صغيره باش تجوز لكم يعني بسهوله. تقطعوا سنه تاع ثوم ديروها في المغرفه كلوها واشربوا جوست بعدها الماء والقارص. هي نورمالمون يعني قادرين نديروا الثوم مع الماء ديريكت، بصح انا لاحظت بلي الثوم شغل كي نشربوا مع الماء ديريكت يضرني شويه في كرشي، دونك كي ندير له القارص ما تحسوا بوالو. دونك كيفاه ديروا هاد العمليه هذه؟ تقدروا ديروها في الليل قدام لا ترقدوا والا الصباح اجان، سا ديبون نتوما على يعني ليستوما تاعكم واش تحمل. دونك هاد العمليه واش دير القارص بون الثوم على بالكم بلي الثوم سي ان انتيبيوتيك واعر بزاف، واللي يقول انتيبيوتيك يقول يقتل البكتيريا اللي قلنا هي سبب تاع لانفيكسيون اورينير. فوالا والقارص ثاني فيه لا فيتامين سي وفيه بزاف يعني منافع اللي تخلي المناعه تاع الجسم تاعنا تقوى. فوالا دونك الحاجه اللي بعدها دونك هاد الخزامه هذه رايحه تخص لانفيكسيون اورينير.
وشنو هي الخزامه؟ دونك الخزامه كيما تعرفوها دونك هي لا لافوند. واش ديروا باش تحاربوا لانفيكسيون اورينير بالخزامه؟ دونك رايحين نديروا ما يغلي في كاسرونه، نديروا واحد دو فيغ دو هكذاك، زوج كيسان تاع الماء، ونديروا فيهم مغرفه صغيره معمره تاع خزامه لكل كاس تاع ماء. دونك انا جينيرالمون واش ندير دونك كاس تاع ما ندير فيه مغرفه كبيره تاع خزامه، مغرفه صغيره تاع خزامه، خليه دونك نطفي عليه كي يغلي، نحط فيه الخزامه، نخلي عليها هذيك الخزامه يعني تطلق المواد تاعها، ومن بعد نعاود نزيد فوقه ما كاس تاع ما، يعني باش نكثر كشغل لا كونتيتي. يعود عندي زوج كيسان تاع ما، ومن بعدها حاشاكم استنجاو به ونشفوا بيان بعدو، وتشوفوا باللي هاد الخزامه هذيا بوندون 7 جور استنجاو بها جينيرالمون مره في الليل قدام ترقدوا والصباح كي تنوضوا، وتشوفوا بوندون 7 جور باللي سي تري تري افيكاس. ساشون كو يعني نعاودها لكم هاد الحكايه، الانفيكسيون اورينير لا ديباسات يعني الاعراض تاعها فاتوا 4 ايام ولا 5، لازم تروحوا تشوفوا الطبيب، باسكو تقدر تولي بلو غراف وتطلع وماشي مليح كامل، وبعد تولوا في دي تريتمون صعاب بزاف. بون نزيدو نروحو لحاجه الاخرى اللي قلت لكم البيكربونات. دونك البيكربونات باش تحاربوا بها لا ميكوز. علاه البيكربونات؟ باسكو البيكربونات يرجع الماء قاعدي، والفطريات ما تقدرش تعيش في ان انفيرونمون بيئه قاعديه. فوالا دونك كيفاه ديروا؟ تحكموا اون بوتاي دو قرعه تاع الماء كبيره، وتفرغوا فيها واحد المغرف كبيره ونص الى 2 مغارف تاع بيكربونات، وتخلطوها مليح، ومن بعد تحطوها في حاشاكم في لي تواليت. اشاك فوا يعني تستنجاو حاشاكم استعملوا البيكربونات. ومهم جدا انكم تنشفوا مليح، يعني كان بفوطه اللي استعملتوا البابي جينيك اسيي باش ما تخلوش هذوك يعني البقايا تاع البابي جينيك، والا دونك لا استعملتوا فوطه لازم ابسوليومون الفوطه تحدوها تغسلوها وتحدوها كل يوم، والا تقدروا تستعملوا ان سيشوار باش تنشفوه. وهذه الطريقه هذه جينيرالمون هي اللي يستعملوها يعني في لي زوبيتو اي تو سا، تنشفوا بسيشوار. فوالا لان الفطريات تحب بزاف لوميديتي، الرطوبه تاع هذيك المنطقه الحساسه. المهم حاجه اخيره حبيت نقول لكم عليها هذا الزيت هذا اللي قلت لكم عليه بور لي زونفون، تقدروا تستعملوه نتوما ثانيا للكبار في اي جهه تعود فيها ايريتاسيون. لو كان تحت الصدر يعني هو يحارب ليريتاسيون بطريقه عجيبه جدا جدا. بون فوالا جيسبر تعودوا فهمتوني. دركا نروحوا للادويه الطبيه لي ميديكامون. بصح حبيت نقول لكم قدام لا نبدا نوري لكم الادويه باللي كيما قلت لكم لازم تروحوا تشوفوا طبيب، باسكو كاين نساء اللي عندهم لا طونسيون، كاين نساء اللي عندهم السكر، كاين اون فام اللي راهي اونسانت، كاين دي فام يحوسوا ال طومب اونسانت. دونك ما على بالكمش كاع كل وحده وليطا تاعها والكا سبيسيال تاعها، ما تقدرش تشرب دواء هكذاك من روحها. دونك انا نقول لكم شنو هما الادويه اللي خرجوا عليا فريمون. كاين واحد يعني صوفاني نقول لكم عامين وانايا نعاني من لا ميكوز، وفينالمون هذا الدواء بريت منه تماما صافي تقريبا عام ونص. الدواء اللي حبيت نوريه لكم نوري لكم حتى دواء واحد اخر، باسكو لازم فريمون لا كان عندكم مشكل تروحوا عند جينيكولوج. جينيرالمون تروحوا يا عند ديرماتولوج اللي هو متخصص في امراض الجلد، والا جينيكولوج. بون هذايا ننصحكم به، هذايا فريمون يعني قلت لكم صوفاني، باسكو واحد الوقت كنت رحت بلوزيور جينيكولوج وعطاوني دي كريم شغل دي بوماد هكا كورتيكويد ودي كريم تاع ضد الاخرين الفطريات، وكانوا يكلموني هذوك لي كريم في هذاك الوقت، هذيك المده هذيك اللي نستعملهم فيها غير نحبسهم تعاود ترجع ليا الحكايه اكثر واكثر.
دونك بعدا واحد النهار يعني وحده من ما فامي ميدسان ورات لي هذه، قالت لي بلي نصحتها به سا جينيكولوج، وقالت لي بلي سيتي اكسترا افيكاس، بلي حاجه رائعه متزيدش كاع تسمعي بهم. هذونا لا كانديدوز لي كانديدا البيكون. المهم هاد الدواء هذايا اسمه جينو ديرموفيكس. ان فيت سي اون اوفول ديروها. بون بيان سور هاد الدواء هذا مخصص بلوتو للنساء المتزوجات. دونك ديريها نورمالمون هي في لانوتيس مكتوبه اون سول فوا، مره واحده في الليل. انا هذيك لا بيرسون اللي قلت لكم من الفاميليا تاعي اللي ورات لي هذا الدواء، قالت لها الجينيكولوج تاعها ديريه كشغل مره، بعد شهر بعدها زيدي تعاوديه. دونك انا درت هكذا، درتو 2 مرات. نتوما كيما قلت لكم لازم تقصوا الطبيب تاعكم باش تعرفوا واش من وقت ديروه وشحال من مره اي تو سا. اخر حاجه بنات حبيت نكمل بها هي هذا هو صديقكم العزيز والوفي ضد الانفكسيون، ضد ليميكوز، وضد كاع الامراض يعني تاع المناطق الحساسه ليكم ولولادكم وسورتو لبناتكم. دونك لكن في حياتكم تحدوا حاجه واحده هي لي سوفيتمون. لازم حاجه يعني حاجه اساسيه انكم كل ما تغسلوا لي سوفيتمون تاعكم وتاع ولادكم، كل ما تخرجوهم من الاخر من السيش لانج ولا ينشفوا، روحوا حدوهم باسمها بون تمبيراتور مرتفعه، درجه حراره مرتفعه، فماشي مرتفعه حتى تحرقوهم راكم فهمتوني. المهم طولوا شويه، واحد 30 سكوند 1 مينوت نتوما تحدوا فيهم بيان، باسكو هذا الشيء هذا راح يقتل البكتيريا اللي بقات ولا الفطريات اللي بقاو في لي سوفيتمون تاعكم ولا تاع وليداتكم. وثاني كيف وصيتكم بور الاخرين اللي ينشفوا بلي سيرفيات ما ينشفوش ببابي جينيك، هذه حاجه رائعه ميم سي تدي الوقت بزاف، مي لا كنتو تنشفوا بالمناشف يعني لي سيرفيات ماشي بالبابي جينيك. المناشف تاع التيسو تاع القماش لازم كل ليله تغسلوهم بصابون الطرف وتنشروهم وغدوه تحدوهم مليح بالحديد باش هكذاك تقتلوا فيهم كامل البكتيريا. لا كنتو تغسلوهم في لا ماشينه لافي، ما تخلطوش لي سوفيتمون تاعكم مع لي سوفيتمون تاع ولادتكم، واغسلوهم في درجه حراره عاليه باش هكذاك يقتل ثاني كامل البكتيريا وكامل الفطريات. فوالا، نتمنى البنات هاد الفقره تاع اليوم تعود فادتكم، تعلمتوا منها اشياء ان شاء الله بربي. لكن عندكم حلول واحد اخرين تعرفوهم متوارثين من جدودكم، ما تنساوش ديروهم تحت في التعاليق، ولا كانوا بزاف نعاود ندير لكم فقره باش نذكرهم كامل. فوالا، ودعوا لي الا كان هذا الموضوع هذايا فاتكم، وما تنساوش ديروا لي لايك، ونحبكم بزاف ونقول لكم الموضوع الجاي ان شاء الله. باي باي.